بس بشرط اخد منك العجله اروح بيها مشوار واجي، ماشي؟ ماشي يا اخويا، روح بالعجله، بس اهم حاجه ما تقولش لبابا. لا ما تقلقش، مش هاخر على طول. هو اخويا العبيط ده اتاخر كده ليه؟ هو مش عارف، شكله سرقها. العبيط قاعد هناك اهو، لما اقول له بقى اهو يا اخويا ما اتاخرتش اهو، صح؟ ما اتاخرتش. فين العجله بتاعتي يا اخويا؟ بصراحه كده يا اخويا انا بعتها واشتريت النضاره دي، مش انت عارف اخوك نزله ضعيف، ايه رايك؟ ايه؟ بعت النضاره بتاعتي؟ وربنا يقتلك يا اخويا، انا هقتلك بمسدس اللعبه ده. يا نهار اسود، اخويا مات ازاي؟ هو المسدس ده حقيقي ولا ايه؟